بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. في الأول نزول الجزائريين اللي قاعدين ديسمور ضد الغربة. بونجور سالو تو لي الجيريان الجايين كي فيفون الجيريان اترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية لا للمشرق لا للمغرب. يعني أولا يا خوتي، الحدث في بلادنا كي نروحو نقراو الجرائد ولا نشوفو التلفزيون ولا الفيسبوك ولا تويتر ولا يعني لي ريزو سوسيو، نلقاو بلي مازالهم يهضروا على هذاك البريمي مينيستر فرونسي. ما قدرش ميمتى نجبد الاسمو، يعني ثقيل على لساني ثقيل. علاش؟ باسكو ليس فرنسي الحقيقي. حكايته مزيفه كما يقولوا، عنده جهه، يعني عنده هو عنصري اكبر من جماري لوبان، اكبر منه، هو عنصري. مالغري يقول لك اشتراكي، والاشتراكيه تاع فرنسا هذه كما يقولوا. يعني جا الجزائر استقبلوه الاخر. يعني باش تشوفوا دو بوا دو ميجي في البلاد. جا ومن بعد كيما مدولوش البروجي تاع بيجو هيدا، مندولوش الاخر. يعني نقصت، قال لك نقصوا الاخر واسمو لي زانفستيسمون. واش داروا؟ يعني باش تشوفوا الحكم وين الحق، يدير لي لوزين تاع مايونيز. تمسخروا بينا. باش تشوفوا فرنسا، المقصود تاع فرنسا على بالهم باللي الحكم تاع كرشو، وحتى بعض الشعب نقولوا حقيقة تاع كرشو. مايونيز ماشي حاجة تاع علم يونيفرسيتي ولا ابتكارات ولا لا ولا شركات بار اكزومبل البوينغ، واسمو الايربوس. علاش لا هما لا مايونيز باش تشوفوا يا خوتي. ومن بعد راح الأودا جاز واحد شاب جزائري حر. اليوم ما زالوا الله أعلم في الحبس. يعني واحد ما جبدوه غير في الديبي ومن بعد سكتوا عليه. يعني وهذا النداء للمنظمات الحقوقية في الجزائر ولا في الخارج يدافعوا على هذا الشاب هدايا. واش قال البريمي مينيس؟ قال له بالحرف الواحد، قال له فوزيت با لا بيانفوني شي نو. ما راك ماشي مرحبا بك في بلادنا. يعني مواطن جزائري امثال 39 مليون اللي ما يحبش فرنسا، الا مليون شخص اللي عايشين في البحبوحه تاع فرنسا، مثل سيدي سعيد، مثل علي حداد، مثل واسمو طليبه، مثل لان يماهم هي فرنسا سونس بروب دو مو كما قلت، مثل بوشارب الى اخره. يعني استعجبت حوايج اليوم يندوا. علاش راهم يندوا؟ قال لك يعني يحقرونا يعني واش راهم يهضروا في الديكلونشمون دان سكوندال الى اخره. علاش؟ انا نقول حاجه اللي ما كرشو، اللي في كرشو تبن ما يخاف من النار. ما نخافش من النار. شرح لي فيهم يغيطوا على كيما يحبوا في بلادهم في فرنسا ضد الجزائر، يغيطوا كيما يحبوا. الا رئيس داروا له فوتو ناضوا كاع كيما راهم. والشعب الجزائري اللي عايش تما محقور وسونس برو ديمو. واش هو يدير السفاره والاخر؟ واش يدير تما؟ لو كان صح الرجال يا ما يقولوا هايدا سكوندال، يروح عيط للسفير الجزائري يولي للجزائر. اغلق كلش يا سيدي، اغلق. يا اخي قلت فولكس فاجن جا للجزائر، الحمد لله سيدي، لي زالمون ولا هما. المانيا دولة عظمى، المانيا انجلترا دول عظماء هدوما، عندهم حضارة ليس الفرنسيين المرتزقة. إلا فرنسا لا وين يدخلوا يهردوا البلاد، وين يدخلوا فرنسا. راحوا الامريكان واش يقول لك في بلادهم باش نمد انا باش نقولوا على لومو هذا الاندماج الانتيغراسيون كما يقولوا هما. يعني في بلادهم يزيك واحد ينتيغري. واش معناتها ينتيغري؟ يعني اللغه الحمد لله كاين الجزائري يهضروا كاع لغتهم، كاع بليبار.
يعني ومن بعد يلقاك واحد حاجه واحده اخرى يجبد لك افير تاع الدين والاخر وهما في الامريكان، في الامريكان ولا الانجليز ولا ليرلند سيدي، راحوا ليرلند هردوا كاع ليرلند، راحت البلاد هذه كاع وين يدخلوا يعني كل جراد واش يديروا يحلوا ريستورون، كي يروحوا لتما نلقاو غير هما غير لي فرونسي يخدموا تما. يقول لك الانتيغراسيون اي فو با اكزيجي واحد على واحد انتيغراسيون وانت هو بالذات ماشي مانتيغري. هذه هي وعنصريين وحقيقه انا ما كما قلت ما ناكل في المله وما نسب في الغله الحمد لله. الا فرنسا لا انا عندي الا فرنسا اللي يجي يحكم في الجزائر اولا يا لو كان ما باليش واش دار يقول لك فرنسا لا راني معاها سون بيتي ني معاها بالفرح والسرور. الا فرنسا لا حنا في الحرب العالميه الثانيه يقولوا الحرب العالميه الثانيه ماشي حرب عالميه ثانيه ماشي عالميه ماشي عالميه هذه حرب اوروبيه ليس عالميه. لان علاش؟ لان حنا كنا سو دوميناسيون تاع فرنسا. المشرق كيف لا اسيا كيف الا لاشين كانت مع جابون الى اخره. يعني ليست حرب عالميه لا عالميه حرب اوروبيه. واش داروا فرصه وجدودنا باش يحاربوا ضد واحد منهم تما ما خموش الانتيغراسيون ما يقولكش الاندماج ما خموش بورتون كنا حنايا ماشي ثقافه وحده تما ما قالكش جامي قالوا حاجه جامي هضروا حاجه. ثانيا الناس اللي هم يقولوا امثال فرحات مهني هذا النداء نقولها له وان شاء الله هو يسمع فيها والاخر نخموها غير حاجه كي كانت فرنسا في الجزائر كيف كانوا يعيطونا اسكو كانوا يعيطونا قبائل كدا ولا كانوا يعيطونا يعني فرنسيين مسلمين كان هايدا يعيطونا ماشي فرنسيين قبائل ولا فرنسيين شاويه ولا فرنسيين الاخر جامي. وكاين يعيطونا باسم لي بربر البربر. حنا امازيغ ليس بربر اولا يعني امثال هادوما. لان علاش فرنسا وشوفوا المستعمرات الفرنسيه عندهم كاع لو ميم بروبليم كالجزائر كاع. فيتنام كيف خرجوا لها الخميل الروج يعني كاع فرنسا. واليوم هاد الناس هادوما حبوا يبلعطوا الشعب زعما راهم ضد فرنسا. هما كاع الدراهم تاع اللي داوهم راهم في فرنسا كاع. فرنسا واسمو دبي هاي كشفت بنما كلش دوك كلش. حتى احد الرؤساء يقول لك مدنا الديمقراطيه ويعني الناس ما باش تشوفوا كما قلت ان بوليتيسيان ما يخممش بالعاطفه ما يجمش يخمم بالعاطفه يخمم الغدوه وشنو غدوه. الناس يقول لك الرئيس القديم مدنا الديمقراطيه ما مدنيش الديمقراطيه. الشعب اللي داها الحريه تؤخذ ولا تعطى تؤخذ ولا تعطى. لا ليبرتي ساراش سي دون با كيما يقولوا الفو لاراشي كيما يقولوا. هو ما مدهناش حتى سال دم والاخر زعما باش زعما سي فورسي. هذه اللي يعني باش التاريخ. وفرنسا جامي خرجت من الجزائر. وهاد الاخر زوباعه باسكو ما كاش حاجه جديده. علاش راهم يديروا هايدا باش ينسيو بوشارب واش دار واش دا. هذا ما كان زعما فرنسا لان فرنسا خرجت لهم في فرنسا وهذيك في بلادهم عندهم الحق واش يديروا راهم في بلادهم فرنسا. وهذا المينيس تاعهم يشوف مصلحه شعبه ماشي يشوف مصلحه الواحد اخرين. عندهم الحق انا مانيش ضدهم كيما يقولوا لكن ضد هاد الناس اللي هم يديروا بالبلا هذه. علاش؟ باش ينسيو هموم الشعب الجزائري والهموم هو سرقه املاك الشعب الجزائري وبانوا كاع دوك بانوا كاع. وكما قلت يا خوتي حنا وهذا النداء نديرو للناس اللي هم يكتبوا لي بريفي ما نسحقش بريفي. اللي يحب يسب كلش ما على باليش به ليسونسيال. كيما واحد قال لي عندك غير 2 ولا 3 جو مو دوموند بوركوا انا نقول له
نرجع له بكلمة واحدة، ان بروفيرب اللي يقول اوتو جو بونسي يا دي جون كي بونس كوم موا. علاش؟ فرصيتك راح تشت لا فيديو تاعي، هذا المقصود تاعي والميساج تاعي الحق. تما كي رجعت لحق الميساج، يا لو كان ان فيزيتور جو فو با اتر سيليبر، ولا نقول لك انا شي ني بوليتيسيان ني قاري ما فاهم ما والو، ما كان والو، ما يسحق والو الا كلمة الحق. الحق نهضروها مهما يكون الانسان هذا. يا لو كان عدو تاعي نهضروا الحق. كلمة الحق هي اول كلمة. وثانيا العلم. اول صورة نزلت على الرسول عليه الصلاة والسلام هي اقرأ. علاه حنا ما نقراوش؟ حنا نتبعوا برك، اوني سولمون اون كوبي، نقلدوا الغير. كيف نقلد الغير؟ ماشي نقلدوا في مصلحة أمة، لا لمصلحة شخصية برك. ونقول لكم يا خوتي، السلام عليكم، على بروشان ان شاء الله.